اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Discussing the monotony of a function from its graph. يعني ايه monotony of a function؟ يعني احدد الانترفلز اللي بتكون فيها الفانكشن، لإما تكون increasing function. يعني لو بصينا في الجراف بتاعنا دوت هنلاقي ان الكيرف بتاع الفانكشن الدايركشن بتاعه upwards، يعني صاعد، فبالتالي الفانكشن بتاعنا هتبقى increasing على الانترفل opened A و opened B. يبقى the function f is set to increasing on an interval open interval A and B if x2 greater than x1. يعني لقيت value x2 greater x1 والcorresponding value بتاعت الفانكشن at f of x2 كانت more than f of x1، يعني x2 greater than x1 ولقيت ان f of x2 greater than f of x1، ففي الحالة دي بتكون الفانكشن increasing على الاوبن انترفال A و B. تمام. طيب لإما تكون الفانكشن decreasing، وده بيبقى بقى العكس، بيكون الكيرف بتاع الفانكشن الدايركشن بتاعه downwards. يعني لو عندي x2 greater than x1 هلاقي الفاليو بتاعت ال f of x2 smaller than f of x1. يبقى بيقول لي f is set to be decreasing on an interval opened A and B if x2 greater than x1 tends to f of x2 smaller than f of x1 for every x1 و x2 belongs to open interval A and B. الحالة التالتة ان الفانكشن تكون constant، وفي الحالة دي بيكون الكيرف بتاع الفانكشن عبارة عن horizontal straight line. يعني لو x2 greater than x1 هلاقي ان ال f of x2 equals f of x1. بيقول لي هنا discuss the monotonicity of each of the functions represented by the following graphs. هنا مديني جراف لفانكشن معينة وعايزني ادرس الايه المونوتوني بتاعتها. طيب باجي انا للجزء الاولاني من الليفت هاند سايد من فانكشن، اكني بتحرك على الكيرف بتاع الفانكشن، هتلاحظ ان الايه البين بتاعنا بينزل تحت، فبالتالي الفانكشن في الجزء دوت decreasing. يبقى هقول له هنا decreasing من هنا، طبعا ما فيش دوت، فبالتالي الكيرف ده ممتد من نيجاتيف انفينيتي لحد الزيرو اوبنت. طيب بارت نمبر 2 من الكيرف، هلاحظ ان الكيرف ascend طالع معانا من الجزء اللي هو من 0 لحد 2، يبقى increase من opened 0 ل opened 2. طيب من 2 to infinity هلاحظ ان الكيرف عبارة عن horizontal straight line، يبقى constant من opened 2 ل positive infinity. figure number 2 برضو باجي من الكيرف بتاع الفانكشن من الليفت هاند سايد، هلاقي ان الكيرف بتاعنا لو اتحركت عليه هلاقيه نازل معانا. يبقى هنا هقول له ان الفانكشن decrease من نيجاتيف انفينيتي لزيرو اوبنت. بعد كده الجزء بارت نمبر 2 من الكيرف بلاقيه برضو decrease معانا، يبقى برضو decrease من opened 0 ل positive infinity. فبالتالي اقدر اقول اني بصفة عامة ان ال f of x is decreasing on r. في الاكزامبل اللي قدامي دوت بيقول لي if f is a function from negative 1 و 2 و 3 و 4 to close interval negative 6 and 10 where f of x equals 3x negative 2
find the domain and the codomain of the function f of x وfind its range وdraw f of x. اول حاجة الدومين قدامنا هنا اللي هو الست من نيجاتيف 1 و 2 و 3 و 4. يبقى اقول هنا الدومين equals set of elements negative 1 و 2 و 3 و 4. طيب الكودومين اللي هو الجزء دوت، يبقى دوت ما تنسوش الدومين وده الكودومين. يبقى هقول له هنا الكودومين هيبقى closed من نيجاتيف 6 لحد 10 closed interval. طيب بالنسبة بقى للرينج هو الفاليو بتاعت الفانكشن at نيجاتيف 1 و 2 و 3 and 4. يعني اكننا هنا لو عملنا تيبل عشان نعمل درو للفانكشن ديت، التيبل دوت هيساعدني في حاجتين، ان انا اعمل جراف للفانكشن واعرف الرينج في نفس الوقت. هنا الاكس، هنا الاف اوف اكس، هنا نيجاتيف 1 2 3 4. هنعمل substitution x بنيجاتيف 1 في الفانكشن، يبقى 3 باي نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 هتبقى نيجاتيف 5. طيب لو ب 2 هيبقى 3 باي 2 ب 6، 6 نيجاتيف 2 هتبقى 4. طيب لو ب 3 هتبقى 7، ولو ب 4 الاكس ايكوالز 4 هتبقى 10. يبقى هنا الرينج بتاعي هيبقى set. ليه؟ لان الدومين كان set مش انترفال، فالرينج بياخد نفس النوع، يبقى من نيجاتيف 5 4 7 and 10. طيب لو جينا عملنا الجراف هنلاقي اللي نيجاتيف 1 كانت بنيجاتيف 5، نحط دوت، وال2 ب4 وال3 ب7. نكبر الدوتس كده عشان تبقى واضحة بالنسبة لنا، والفور ب10. هنا في ريمارك بقى مهمة جدا، هل نعمل جوين بتوين الدوتس ديت؟ الكلام دوت حسب الدومين. الدومين لو كان set of elements ما هواش interval او ما هواش real numbers، فانا ما اقدرش اعمل جوين ما بين البوينتس، هي البوينتس هتنها discrete زي ما احنا شايفين. في example number 2 بيقول لي if f is a function from 1 و 5 close interval 1 and 5 to r where f of x equals x plus 1 graph the function and deduce from the figure the domain and the range of the function. عشان اعمل جراف بنعمل تيبل بتاعنا، وخلي بالك الرول بتاعت الفانكشن linear، عشان اعمل جراف لازم استخدم 3 points، انما لو كانت حاجة غير اللينير بيستحسن او بيفضل طبعا تكون اكتر من 3 points. هنا الاكس وهنا الاف اوف اكس. طبعا باخد اول element في الانترفال ادي هنا 1، واخر element اللي هو 5، واي element ما بينهم وليكن مثلا 3. هعمل substitution بx ب1 في الفانكشن، 1 بلس 1 2، طب ب 3 تبقى 3 بلس 1 4، طب 5 تدي 6. ال1 ب2 هاجي من عند ال1 ل2، وال3 ب4، وال5 ب6. وخلي بالك ان دي linear function والدومين بتاعنا interval، فلازم اعمل join between البوينتس وبتطلع straight line لانها linear function. بالرولر كده هنرسم straight line passing through the 3 points. ما ينفعش بقى اللاين سيجمنت اللي انا رسمتها دي، انا مش هرسمه straight line، هرسمه لاين سيجمنت. ليه؟ لان عندي limit من lower والupper، ما ينفعش اتخطى ال1 الاكس تنزل عن 1 او تعدي ال5، فبالتالي مش هعمل straight line، هو هيبقى زي لاين سيجمنت زي ما احنا شايفين. طيب الدومين، لو انا عايز اجيب الدومين من الفانكشن من البروبلم هو الجزء الاولاني دوت. طب لو عايز اجيبه من الفيجر، الدومين هو البروجيكشن اون اكس اكسس او الشادو اون اكس. يعني لو جبنا كده الهايلايتر بتاعنا ادي الفيجر اللي هو الكيرف بتاعنا اللي احنا رسمناه، الشادو بتاع الاكس هيبقى من هنا من ال1 لحد ال5. طيب الرينج هو البروجيكشن on y axis او
الشادو على الواي. يبقى ادي الكيرف بتاعنا، لو جبت الشادو بتاعه على الواي هيبقى ماسك من ال2 لحد ال6. يبقى دوت اللي هو ايه الرينج، واللي تحت دوت اللي هو الدومين. هنيجي بقى عندنا هنا، يبقى الدومين من closed interval 1 ل 5، والرينج هيبقى من closed interval 2 ل 6. الاكزامبل اللي بعديه نفس البروبلم، بس انا عملت تعديل بسيط جدا. هنا عند ال5 opened مش closed زي البروبلم اللي فاتت، فاحنا هنشتغل عادي جدا. التيبل بتاعنا ادي الاكس وادي الاف اوف اكس، وادي الثري نمبرز اللي اخترناهم اولهم 1. ال1 ده عنده الانترفال كلوز. طب ال5 اوبن، هنا ال5 هخلي عليها سيركل والانسر بتاعها سيركل، وهنشوف هتفرق معانا في الفيجر في ايه. وهناخد فاليو ما بينهم ولتكن 3. 1 بلس 1 2 3 4 5 6. نحط الدوتس بتاعتنا، ال1 ب 2، ال3 ب 4، ال5 بقى ب 6. هخلي ال6 هنا وايت سيركل كده، مش دارك. ونعمل برضو جوين ما بين ال3 بوينتس، وهنجيب الدومين. الدومين هيبقى closed 1 opened 5، والرينج هيبقى closed 2. خدوا بالكم بقى من ال5 دي، الوايت سيركل دي لما اجي اجيب لها الايمج على الواي اكسس هلاقي ان ال6 هتبقى برضو opened. يبقى الرينج من 2 closed ل 6 opened. example بيقول لي if f of x equals x squared negative 1 where x greater than or equals negative 2 smaller than 0 و x plus 1 where x greater than or equals 0. بيقول لي graph the function and deduce the domain and the range. اول حاجه لاحظها ان الفانكشن قدامنا ديت piecewise function فيها two rules. الرول الاولانيه لما تكون الاكس greater than or equals negative 2 و smaller than 0. الرول بتاعتنا كانت ال f of x equals x square negative 1. عشان نعمل جراف الفانكشن ديت هنعمل تيبل، وتلاحظ ان الرول ديت ما هياش linear، فانا هختار اكتر من 3 points، وليكن مثلا 4 points بالمنظر دوت. اولي نيجاتيف 2 واخري 0 الزيرو اوبن، فبنعمل سيركل، وممكن نختار نيجاتيف 1.5 ونيجاتيف 1 وهنا الاكس وهنا الاف اوف اكس. هنعمل سبستيوشن بنيجاتيف 2 هتدينا 3. هنعمل سبستيوشن بنيجاتيف 1.5 وبنيجاتيف 1 وبزيرو. عند الزيرو هتبقى نيجاتيف 1، بس برضه هنخليها خلي بالك اوبند عشان الزيرو كان اوبند. عند النيجاتيف 1 هتدينا 0. النيجاتيف 1.5 by using calculator هنلاقيها 1.25. يبقى هنكتب في التيبل بتاعنا عند النيجاتيف 1.5 هتبقى 1.25. هنعمل بقى الجراف بتاعنا. النيجاتيف 2 ب 3 والنيجاتيف 1.5 ب 1.25 يعني تقريبا هنا، والنيجاتيف 1 بزيرو والزيرو بنيجاتيف 1 هنا اوبند. ونعمل جوين، ومش هنستخدم طبعا رولر، ده هيبقى كيرف بالمنظر دوت. طيب الاكس بلس 1 بقى لما تكون الاكس greater than or equals 0، فالاف اوف اكس الرول بتاعتها x بلس 1 ديت linear، فهنعمل تيبل في 3 values بس. هنا الاكس، هنا الاف اوف اكس، هنختار طبعا الزيرو معانا و 1 و 2، ونعمل substitution. الزيرو ب 1، ال1 ب 2، ال2 ب 3، الزيرو ب 1 اهو، وال1 ب 2 وال2 ب 3. وهنستخدم هنا رولر علشان ديت ايه
linear function. وخلي بالك احنا اكتفينا بالتو بس، هي الاكس جريتر ذان اور ايكوال زيرو يعني معديه التو، فلما اجي اعمل جوين مش هيبقى لاين سيجمنت بقى، ده هيبقى ازاري كده. هنا بقى هنبدأ من الفيجر نجيب الدومين. هيبقى الدومين من closed negative 2 ل opened positive infinity، والرينج هيبقى من opened negative 1 ل opened positive infinity. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت، فرده عند حاجتي إليه، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل.